توفيق. لا انت طرشه، السملت من TCL. اي وعن تجربه ومال هله. الو، شكو شبيك؟ انا ايش كم مرة اقول يوم حبيبتي من اجيب شغله للبيت لا تظلين تسولفين صديقاتك عليها. لا ولي حرام، هي بس ام توفيق، ايش عندي غيرها؟ اي تمام، اذا بس ام توفيق تمام. يلا انا راح اروح انام. اقول شو سويتي لنا؟ اهم مميزاته انه مصنوع للمناطق شديدة الحرارة. ام مصطفى وداعت مبدع، صار له سنة وياي، هل يسمع حسك؟ اشغله على الوطنية وعلى المولد بخاصيه التحكم بالامبير. شنو هي الخاصية؟ التحكم بالأمبير. لا بعد شنو بي؟ ركزوا وياي لؤي، بي واي فاي. واي فاي. شلون يعني واي فاي؟ يعني القيادة تصير بيدك عين بتهاني، شو قايدة ابو تهاني؟ اي تطفيه وتشغليه وتعليه وتنصيه كله بالموبايل عن طريق تطبيق TCL Home، وهذا بضمان. احسنتي وتقي، الان صار ضمانه 3 سنوات، السنة.